خويا السلام عليكم. اليوم راك شاركتوا معنا في اليوم العالمي للبريد، وراك جيت للمعرض. شنو تقول لنا على المعرض اللي شدوا فيه؟ ياه ما شاء الله، الله يبارك. كما هذه المبادرات مليحة، كل خطره كما نعرفوا التقاليد تاع بكري، الطوابع القديمة، النقود القديمة، كاين بزاف صوالح ما كناش شايفينهم، بصح بمناسبة هذا المعرض ولينا نعرفوا هذه الاشياء تاع جدودنا، التراث تاع جدودنا. حنا ماذا بينا كل سنة يديروا كيما هاد المعارض باش ما نتخلفوش على جدودنا، toujours زعما العقلية تاعهم. وانت لحقت على هذوك الدراهم تاع بكري، النقود؟ كاين الثمانينات، زعما من 85 وطلع 86، parce que حنا صغار. كاين اللي لحقنا عليهم مثلا كيما الدينار تاع بكري هذيك، بصح كاين وحدين اول مرة نشوفهم في هذا المعرض. ودينا صور فوتوغرافيه باش يبقاو في الذكرى. بارك الله فيكم وربي. شكرا، بارك الله فيك، شكرا.